وربي كبير، مشيت غير نشري الكتوبه للدراري، لقيت العافية شاعله، كتاب ب 200 درهم. واش هذا كتاب ولا طابليط؟ وبا بو عزة، مالك كتهضر غير بوحدك؟ ياك لاباس؟ اش غادي نقول لك، الكتوبه ولاو كيتباعوا بالميزان بحال البطاطا، العافية شاعله، الله يستر. شوف ابا بو عزة، فيما مشيتي غتلقى المشاكل وغادي تبقى تشكى كيف ديما حتى تسطى. هادشي ماشي معقول، واش كل عام غنوليو نشكيو من الكتوبه؟ كون غير كانوا كتوبة يحمروا الوجه. المشكل واضح، التعليم ولا عندنا تجارة في السوق بحال اي سلعه، اللي عنده الفلوس يقري ولادو، اللي ما عندوش يخليهم يقراو غير بالتساطيح. انا وليت كنفكر كون كانوا يقراو في الجامع احسن ليهم، على الاقل غادي تكون فيهم شوية الحروشيه ديال زمان. ما عندك ما دير ابا بو عزة، الواقع هو هذا. واخا شي قوم ما كيبغيوكش تهضر في الواقع، ولكن ماشي مشكل. جويلي اللي مسكين عنده 3 الوليدات ما قادرش يشري لهم حتى مقلامه، فين غادي يوصل هاد الجيل؟ اي والله يعفو علينا وصافي. صراحة التعليم خاصو يتقاد باش ولاد الشعب يقراو ويديروا شي حاجة في حياتهم. المهم خليت لك الراحة هاد الساعة بابو عزه، اي والله يشوف من حالك وحال الدرويش. شنو طاري شكون جا الفوجة تبع طرق الصح ما تبعش الموجة اللي خلفني وقلب وما عاندش نجا واللي يدق عليا نديرو ليه تغنجة وحدي في السيل والراب عندي. السؤال، ما بقيتيش باغا تسلمي عليا ولا صافي ما بقيناش قد المستوى؟ سير بحالك عزوز، انت ديما كتهضر غير في الخاوي. واخا عليك بصحة سعاد، انا كنشوفك زوينة ولكن اليوم بزاف هاد التبسيمه كتزيد تنور ليا الزنقة كاملة. واو عزوز كيهضر بالرومانسيه، انا كنعرف عليك غير ديال القهاوي والزهول والضحك في الزنقة. كنضحك مع بنادم عادي، ولكن منين كنشوفك ما كنقدرش نصبر، كنحس ما كاين لا ضحك لا والو، ما كاين غير المعقول. عزوز بركة ما تلوح الهضرة بحال هكا، دابا شنو بغيتي تقول لي بالضبط؟ بغيت نقول لك اللي في قلبي، انا كتعجبيني من زمان صراحة، باغيك تولي مولات الدار ونديرو شي في شي. وعزوز هذه كبيرة بزاف، راه الهضرة زوينة بصح خاصها تكون معقولة. معقول، هادشي اللي كنقول لك دابا من قلبي، انت اول وحده خليتيني نوقف ونهضر من القلب ماشي من الزنقة. اش غادي نقول لك عزوز، انا غادي نفكر ونشوف اللي فيها الخير يسهلها. المهم الحديد كاين، خاصني غير انت يا سعاد. الله يعطيك العقل عزوز، ايوا خاصك توريني بالمعقول ماشي غير بالهضره الخاويه. السعاد واش ما نقدرش نعيط لك شي نهار نخرجوا نشربوا قهوة غير انا وانتي؟ قهوة؟ سير بحالك عزوز، ديما كتبقى تخلعني بهاد الهضرة ديالك، راك عارف الدار والناس ماشي سهلة. ماشي مشكل، المهم تهلاي في راسك بزاف وما تغبريش، غير ديري في بالك انا ديما هنا. الزنقة خاوية كتصفر، حتى الكلاب ما بقاوش ينبحوا، غير انا والحمار ديالي اللي كندورو نقلبوا على شي حق ما بغى يبان، واللي بغى شي حاجة مرحبا. نتوما اللي كتفرجوا ديروا j'aime و abonner وخليو شي commentaire زوين، بغيتو تفرجوا غير فابور. شنو طاري شكون جا الفوجة تبع طرق الصح ما تبعش الموجة اللي خلفني وقلب وما عاندش نجا واللي يدق عليا نديرو ليه تغنجة.